ممكن ندلي بها في حق السي جمال الخلفاوي هي أنه إنسان كتجمع فيه جميع الخصائل اللي كتجعلو حقيقة جدير بهذا التكريم هذا. أولا هو من عائلة وجدية، يعني من العائلات المعروفة بمدينة وجدة. هو كذلك إنسان عنده أخلاق عالية، كيحظى بالاحترام ديال جميع الناس اللي عرفته واللي اقتربت منه. هو كذلك إنسان مثقف وإنسان رياضي، سبق له أنه كان يعني حارس مرمى وكان له باع كبير في هذا المجال هذا. تقلد عدة مناصب كذلك على مستوى الرياضة، وكان رئيس ديال الجامعة الملكية المغربية ديال الهاندبول. أنا كنشوف فيه الإنسان الخلوق اللي عنده جميع المؤهلات اللي ممكن أنه يخدم مدينة وجدة ويعطي دفعة وشحنة، خاصة فيما يخص الرياضة في مدينة وجدة. وممكن أنه يكون من الناس اللي غادي يجعلوا أن فريق المولودية الوجدية لكرة القدم ممكن أنه يرجع له التاريخ ديالو، يرجع له القسم الوطني الأول، ويرجع له التاريخ ديالو اللي كان معروف به طيلة السنين منذ الاستقلال إلى نهاية التسعينات. بسم الله الرحمن الرحيم. أعتقد على أن شهادتي في تخص صديقي وأخي جمال الخلفاوي. حقيقة شهادة الصديق لصديقه قد تكون كلها ورود، لكن أنا بعد أن استمعت إلى شهادة الأخ عبد الله السطاطي اللي عشت معه سنوات كمسير للوداد، وهو كان مدرب الوداد والفريق الوطني، فشهادة كالسي الخلفاوي كلاعب وكإنسان لا أزايد على أخي عبد الله السطاطي في هذا الموضوع، ولكنني سأتحدث عن السي الخلفاوي جمال من حيث ماذا ننتظر منه الآن. لأن السي الخلفاوي لم يكتب له أن يكون له سنوات طويلة كممارس في كرة القدم، رغم أنه لعبها وبامتياز. لماذا؟ لأنه من القلائل الذين حاولوا التوفيق بين الممارسة الرياضية وبين الدراسة، وكان أن فضل الدراسة حيث تابع دراسته في الخارج في تولوز كما أعلم، وحصل على شهادات هناك. وبعد ذلك أسندت له مهام تسيير قطاعات اقتصادية مهمة بما فيها مكتب الشاي والسكر. هذا الرجل الذي خرج من صلب الممارسة الرياضية، خرج من صلب المجموعة والوسط الرياضي، فككثير أمثاله الآن موجودين في المغرب. لماذا هؤلاء لا يتحملون المسؤولية داخل الأندية وداخل الجامعة؟ أنا لن أتحدث عن الخلفاوي وقيمته السابقة كممارس، ولكن سأتحدث عنه فيما يمكن أن يستفيد منه البلد. هذا البلد الذي يحتاج إلى رجال أكفاء مثقفين، لا أنصاف مثقفين كما هو الشأن الآن في أنديتنا، وكما ظهر لنا في الجمع العام الأخير الذي كان عبارة عن سوق عكاظ، مع أنه سوق عكاظ كان فيه الشعر، أما هذا كان فيه السب والشتم والعنف. فأنا أعتقد وأهيب بالمسؤولين الرياضيين الحاليين وبالسلطات العليا أنها تبحث عن رجال أمثال السي الخلفاوي اللي قادرين باش يعطيو لهذه الرياضة ما تستحقوه. لأنهم مثلا كانوا العدد الكبير الذي كان يعارض رئاسة الجامعة للجنرال حسني بن سليمان، ولكن الجنرال حسني بن سليمان
كان من صلب هذه الرياضة، كان ممارسا في الرياضة، وأسندت له المهام لكونه كان جنرالا، فكان مجموعة من المغرضين يعارضونه، ولكن المهم هو أنه من صلب هذه الرياضة، وهذه الرياضة لن تستقيم ولن تسير كما نريد إلا إذا كان أبناؤها هم الذين يسيرونها ممن لعبوها وممن سيروها في الماضي. أنا أستغرب عندما أرى أمثال سي الخلفاوي موجودين في الساحة، وأمثال سي عبد الله السطاطي موجود في الساحة ولا ينادى عليه كمستشار لرئيس الجامعة، ورجالات الذين عاشوا في هذا البلد وسيروا هذه الرياضة وأحسنوا تسييرها وأوجدوا لنا قيما كبرى من مسيرين ولاعبين لا يعتنى بهم ولا يستدعون حتى لحضور المقابلات أو حتى لحضور الجموع العامة. حقيقة لا أستطيع أن أصف لكم مأساة هذه الرياضة، لأننا ابتعدنا عنها بصفة نهائية. فأنا أرى مثلا أن من ستسند له مهمة اختيار الرجال الذين سيسيرون جامعة كرة القدم، وعلى رأسهم السي جمال الخنفاوي لكفاءته ولقدرته ولكونه من هذا الوسط، وخرج من هذا الوسط ولعب كرة القدم، وكانت القطيعة بينه وبين كرة القدم هي الدراسة، والدراسة هي التي ستؤهله لأن يسير هذه الرياضة ويصل بها إلى ما نصبو إليه جميعا، وما يصبو إليه صاحب الجلالة في الكلمة الأخيرة التي بعث بها إلى المناظرة الوطنية. فأمثال هذا الرجل، النخاب الجديدة موجودة في هذا البلد، موجودين هناك نخاب اللي يمكن أنها تسير الجامعة ونبعدوا من المحسوبية ومن الأمور اللي حقيقة أوصلتنا إلى هذا الحضيض اللي صبحنا أقل من البوركينا فاسو، وأقل من زامبيا، وأقل من أي فرق حتى الجابون صبح اللي تعلم عندنا ولا أحسن منا في الترتيب ديالو. إذن السي الخلفاوي ما كيستحق شيء فقط يكون كمسؤول، بل تسند إليه مهام كرئاسة بعض الأندية التي يختارها أو كمشاركته في تسيير جامعة كرة القدم لأنه أهل. Pour moi, c'est en dehors d'un joueur, c'est un grand ami, c'est un frère, c'est un joueur. Pour le CAF, ça a été le meilleur gardien de but qu'on ait eu de tous les temps. C'est-à-dire depuis maintenant 52 ans, c'est le plus grand gardien, je répète, qu'on ait eu. Après avoir fait une carrière, Jamal, il vous le dira tout à l'heure, en France, quand il faisait des études, il a joué à Cugno, il a joué à Mazamé, il a joué à Buzikeli, il a été champion de France corpo pendant 5 ans, et il a été sélectionné dans l'équipe du Midi en tant que gardien de but. Ensuite, il est rentré au Maroc, et bien entendu, quand il est rentré au Maroc, il est venu jouer au CAF, et il a gardé pendant 18 ans les buts de l'équipe première. Donc, pour moi, Jamal aurait pu jouer dans un grand club comme le WAC, comme le Raja ou comme les Phares. D'ailleurs, à l'époque, j'avais été contacté par Guy Cluzot, entraîneur des Phares, qui m'avait dit, il paraît qu'il y a un grand gardien de but qui arrive de France, est-ce qu'il ne pourrait pas venir jouer au Phare? Je lui ai dit, écoute, je vais lui en parler, je vais lui demander, ça serait avec un grand plaisir, comme Guy Cluzot était un grand ami, qu'il aille jouer au Phare. Mais Jamal n'a pas voulu, il est resté fidèle au CAF, hein. Il avait fait déjà sa carrière, il a trouvé l'ambiance, il a trouvé la camaraderie, des belles installations, et jusqu'à aujourd'hui, il est toujours là parmi nous, et c'est aujourd'hui un grand honneur pour moi de voir qu'il va être honoré et qu'il y aura un hommage pour lui à Oujda le 7 décembre. كل واحد في المجتمع ديالنا الرياضيين سواء في الماضي أو في الحاضر يتكلموا على هذا الشخص يسمى جمال الدين، فهو أخلاقه جميلة وأعرفه مهما أكون مع الإخوان ديال الصداء والرياضة،
وأراه كحارس المرمى، وكان حارس المرمى في وجدة وفي مولودية وجدة، وأعطى كثير من الأفراد اللي هما أدماء التاريخ في وجدة. وجدة بصراحة لها تاريخ أعرفها جدا وأعرفها كذلك. وبهذه المناسبة هذه أبلغ تحياتي للأسرة الوجدية، الأسرة هذه الأسرة التي جعلت أن تعمل تكريم من هذه الأشخاص بحضورهم. ها هم على جمال الدين خلفاوي. إذا أصبحت إذا تكلمت على عبد الرزاق مولي رشيد، وتكلمت على رفعي مصطفى، وتكلمت على فزازي يحيى، مصطفى بالعياشي، يوسف محمد، رفعي مصطفى، وآخرهم جمال الدين العرفاوي، هذو الأشخاص أعطوا الكثير. أنا جد مسرور أتكلم عليهم، ولكن أعرفهم إلا بالسمع. ولكن جمال الدين أعرفه كحارس المرمى، وهذا التوجيه كحارس المرمى يشرفني كثير. رأيته يعني اسمحوا لي غادي زعما يعني كارديان دو بوت فجأت، ولكن وكان أن يكون محترفا في فرنسا. مع الأسف في الفترة هذيك استطاع أن يعمل دراسة، وكان أهم عنده هو أن الدراسة فعلا أن الدراسة نفعته، وهو دابا الآن من الكادر اللي موجودين على الصعيد الوطني.